ايه رأيكم يا بنات في الكب كيك الجميل بتاعنا ده؟ زي ما انتم شايفين عملناه بأبسط الطرق وبأقل المقادير كلها من مطبخك وبسيطة خالص. وعملنا الكب كيك ده ببيضة واحدة بس. تابعوا بقى الفيديو بتاعنا للآخر عشان تشوفوا الكب كيك بتاعنا ده عملناه ازاي. كب كيك هش جدا. بصوا ما شاء الله عليه. وحشينه من جوه بصوص الشوكولاتة. انا عايزة اوريه لكم من جوه. عايزه بس اوريكم بس الكب كيك بتاعنا. بصوا طري خالص ازاي. ما شاء الله جميل جدا. هيعجب ولادك جدا. ما شاء الله عليه. بصوا الجمال. بصوا صوص الشوكولاته من جوه جميل ازاي. عايزه اوضحها لكم اكتر اهو يا بنات. بصوا الجمال. حاجه كده تحفه. يلا اعملوا لايك كده للفيديو. الناس الجديده اللي معانا تشترك تعمل لايك واشتراك. يلا بقى وقولوا لنا رايكم في الكومنتات. ويلا بينا على الفيديو نشوف عملنا الوصفه بتاعتنا الجميله دي ازاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير. النهاردة حبايبي هنعمل مع بعض وصفة سهلة وسريعة. قبل ما نبدأ بقى في وصفتنا ونقول هي ايه، نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. النهاردة هنعمل الكب كيك. هنعمل كب كيك للشوكولاتة لولادنا. طبعا عارفين الاطفال كلها بتحب الشوكولاتة واي حاجة فيها شوكولات كده بيحبوها. فهنعمل كب كيك سهل وسريع ويعني جميل جدا. هيعجب ولادنا جدا وهيعجبكم جدا. معانا بقى مقاديرنا كده للكب كيك زي ما انتم شايفين. معايا كوبايه من اللبن، ومعايا كوبايه دقيق الا معلقتين كبار عليهم كاكاو. يعني كوبايه ناقصه معلقتين. حطيت مكان معلقتين الدقيق دول معلقتين كاكاو. شلت معلقتين دقيق منها وحطيت مكانهم كاكاو. معايا نص كوبايه من السكر، نص كوبايه من الزيت. معايا بيضه. هنعمل الكب كيك بتاعنا النهارده ببيضه واحده. معايا فانيليا. هاخد من هنا معلقه كبيره بيكنج باودر. زي ما انتم شايفين مقاديرنا سهله وبسيطه وما فيهاش اي صعوبه. هنعمل ايه؟ هناخد كده الخلاط بتاعنا اهو زي ما انتم شايفين. هناخد مع بعض كده البيضه. انا كده اخدت البيضه بتاعتي. وهاخد كده نص كوبايه من الزيت. وهاخد نص كوبايه السكر. وهاخد كوبايه اللبن. وهاخد بقى المقادير دي كلها بس الفانيليا. هاخد المقادير دي كلها كده على الخلاط. هخفقها كويس قوي قوي لحد ما اتاكد ان السكر داب والخليط بتاعي اتخفق جدا. وهرجع لكم تاني. ودي كده يا بنات الخليط بتاعي اهو بعد ما خفقته كويس قوي ولونه بقى فاتح كده. هركنه كده على جنب. وهاخد كده كوبايه الدقيق والكاكاو بتاعتي هندخلها كده زي ما انتم شايفين اهو كده يا بنات زي ما انتم شايفين كده. هاخد بقى معلقه كده من البيكنج باودر. يعني معلقه ما تكونش معلقه كبيره كده ممسوحه، ما تكونش مليانه قوي زي ما انتم شايفين كده. ادي كده يا بنات زي ما انتم شايفين كده كوبايه الدقيق مع معلقه البيكنج باودر مع معلقتين الكاكاو. بسم الله الرحمن الرحيم. ناخد بقى كده معلقه كده من مضرب اليد بتاعنا.
اتاكدي كده من الدقيق علشان ما يتكتلش في الكيكه ويظهر فيها اي تكتلات من الدقيق. لازما تتاكدي وتضربيها كويس قوي كده بالمضرب. بسم الله. اهو كده يا بنات، خدت كده كوبايه الدقيق كلها مع معلقتين الكاكاو. اهو انا القوام انا عايزاه كده، مش عايزاه تقيل قوي. هاخد بقى اخيرا كده معلقه كده من الخل، معلقه صغيره كده، اقلبها كويس قوي. وهاخد بقى الخليط بتاعي ده كده في شفشق كده زي ما انتم شايفين. انا عايزاه علشان البوز ده، او تحطيه في كيس الحلواني او كيس تلاجة عادي. انا هحطه في الشفشق ده كده. اهو كده يا بنات. طبعا انا معايا الفرن بتاعي مشغلاه على درجه حراره 180 من قبل ما ابدا خالص. معايا كده القالب كده بتاع الكب كيك اهو. انزل بقى بالخليط بتاعي كده. انتي طبعا ما تمليش تاخدي نصها كده بالظبط. اهو كده يا بنات زي ما انتم شايفين. هندخلها الفرن وبعد ما تستوي ان شاء الله باذن الله نخرجها. بالظبط بتاخد من يعني 15 دقيقه في الفرن عندي. طبعا كل فرن على حسب درجه حرارته. طبعا انا بس فاض شويه كده فحطيتهم كده في ورقتين كده في قالب الكيك العادي. ودي كده يا بنات الكب كيك بتاعنا بعد ما خرجناه كده من الفرن. طبقيه كده بالخله او بالعصايه بتاعت الشيش طاووق اهو، نضيفه خالص زي ما انتم شايفين. هنسيبها تبرد كده خالص قبل ما نشكلها. وادي كده الكب كيك بتاعنا يا بنات بعد ما برد كده. احنا بقى عايزين كده نحشيه بقى بصوص شوكولاته جميل جدا، كنت عاملاه معاكم كده في فيديو. هسيب لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف. انا بقى عايزه احشي القلب بتاعها اهو كده. انا بقى هفتح بقى القلب كده بالمقوار. طبعا انت عندك اي حاجه كده مدوره كده تعرفي ان انت تشيلي بيها القلب. انا مش متواجده عندي دلوقتي غير المقوار اهو. زي ما انتوا كده شايفين يا بنات ان احنا عايزين نحشي القلب بتاعها من جوه كده شوكولاته. وهو ده كده يا بنات صوص الشوكولاته اللي كنت عاملاه معاكم. انا طبعا بحطه في التلاجة كده، بشيله كده بحتفظ بيه كده في برطمان لانواع كيك كده وقت ما بعوز. طبعا انا بقى حاطه فيه البلبله كده صغننه خالص كده رفنعه اهو. هامله بقى الكب كيك بتاعي كده بحشوه الشوكولاته كده. وهنقفلها تاني بقى بقطعه الكيك اللي انا خرجتها كده منها زي ما انتم شايفين اهو. هنعمل غيرها
الكيكه بتاعتنا طريه جدا وهشه كده جميله خالص كده يا بنات. افتحيها كده بالراحه خالص كده. والافضل ان انت تسيبي الكب كيك يبرد. طبعا انا مستعجله عليه فما سبتهوش خالص يبرد اهو. وهنقفلها. عايزه تحشي مكان الصوص الشوكولاته ده كريم شانتيه عادي خالص زي ما انتم شايفين كده. هعمل معاكم واحده كمان. الكيكه بتاعتنا طريه جدا يا بنات وحاجه كده في منتهى الجمال. بصوا طريه خالص، طريه خالص، تحفه بصراحه. كده اهو. اهو كده. هكمل انا بقى الباقي ده كله وارجع لكم تاني. ادي كده يا بنات الكب كيك بتاعنا بعد ما حشيناه خالص زي ما انتم شايفين. انا هعمل بقى عليه كده روزيتات صغننه كده بصوص الشوكولاته. طبعا الجو حر فالشوكولاته طبعا خرجت من التلاجة. الصوص بعد ما كان متجمد كده معانا خرج من التلاجة زي ما انتوا بقى شايفين كده ايه سايح خالص. هرش عليه بس كده في النص كده حاجات بسيطه خالص. كب كيك سهل جدا هيفرح ولادك. تمام. يلا بقى يا بنات قولوا لنا رايكم بقى في الكومنتات في الكب كيك بتاعنا ده. وما تنسونا بقى بلايك جميل كده منكم. والناس الجديده معانا تشترك وتعمل لنا تفعيل للجرس عشان يوصلكم مننا كل وصفاتنا. ويا رب اكون نلت اعجابكم. ويا رب تكون وصفتنا عجبتكم. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.